اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما، حل بيني وبين من يؤذيني وينتقم مني، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما، حل بيني وبين من يؤذيني وينتقم مني، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما، حل بيني وبين من يؤذيني وينتقم مني، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما، حل بيني وبين من يؤذيني وينتقم مني، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما، حل بيني وبين من يؤذيني وينتقم مني، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما، حل بيني وبين من يؤذيني وينتقم مني، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما، حل بيني وبين من يؤذيني وينتقم مني، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما، حل بيني وبين من يؤذيني وينتقم مني، إنك على كل شيء قدير.
اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما حلبيني وبين من يؤذيني وينتقم مني إنك على كل شيء قدير. اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما حلبيني وبين من يؤذيني وينتقم مني إنك على كل شيء قدير. اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما حلبيني وبين من يؤذيني وينتقم مني إنك على كل شيء قدير. اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما حلبيني وبين من يؤذيني وينتقم مني إنك على كل شيء قدير. اللهم يا خالق السماوات والأرض وما بينهما حلبيني وبين من يؤذيني وينتقم مني إنك على كل شيء قدير.